الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الكرام، وكل عام وحضراتكم بخير بمناسبة شهر رمضان الكريم. هنتكلم النهاردة عن موضوع مهم جدا عشان اختلاف فصل الشتاء وفصل الصيف بيبقى في غالبا الكحة بتكثر في الفترة دي عشان يعني استعمال المروحة أو التكييف أو تخفيف الملابس، عشان كده دايما بيبقى فيه كحة. الكحة بقى عندنا نوعين، يا إما كحة جافة ودي هنعرف أعراضها ونعرف علاجها، وكذلك الكحة التي يصاحبها إفرازات اللي هي البلغم وهنعرف أعراضها ونعرف علاجها. الكحة الجافة هي الكحة اللي بتكون من الجزء العلوي من الجهاز التنفسي، يعني من القصبة الهوائية فقط. يبقى الكحة هتبقى في الجزئية بتاعة القصبة الهوائية فقط، ودي من كتر الكحة لو ما تلحقتش بسرعة بتسبب احتقان في الزور وصعوبة في البلع، وبتزيد في فترة قبل النوم. العلاج بتاعها عن طريق تجربة أو تركيبة بسيطة. هنجيب ملعقة عسل أسود ونضيف عليها نص كوب ماء دافي ونص ليمونة، ونقلبهم كويس ونشرب كوباية مرتين يوميا لمدة 3 أيام. إن شاء الله هتقضي على الكحة الجافة بإذن الله، ومش هيبقى فيه كحة خالص. يبقى نص ملعقة عسل على نص كوباية مية ونص ليمونة، ثم نقلبهم كويس ونشرب مرة صباحا ومرة مساء لمدة 3 أيام، هتروح الكحة نهائيا. في ملحوظة بقى، لو صاحب الكحة الجافة احتقان في الزور، يعني اللي عندي كحة أنا الكحة دي في الزور نفسه، طب لو كح المريض كتير والكحة ما زالت موجودة هيحصل احتقان في الزور وهيحصل صعوبة في البلع. يبقى يجب في اللحظة دي ان انا اتناول مضاد حيوي مع الاعشاب. زي ايه بقى المضاد الحيوي؟ هناخد اقراص زيثروسين 500 للكبار، وزيثروسين شراب للأطفال. طبعا جرعة الأطفال على حسب سن الطفل. والزيثروسين بالنسبة للكبار هناخد هو قرص، يعني هو شريط فيه 3 حبات، كل يوم هناخد قرص واحد على الريقة، إما قبل الأكل بساعة أو بعد الأكل بساعتين عشان المعدة يكون فاضية شوية. طبعا مجموعة الزيثروسين شراب للأطفال بتكون الجرعة حسب سن الطفل زي ما وضحنا لحضراتكم. النوع الثاني بقى من الكحة اللي هو الكحة المصاحبة لوجود بلغم، يعني في إفرازات موجودة في الصدر وإحنا عايزين نتخلص منها ونطلعها برا الجسم. هنعمل إيه بقى؟ هنجيب ربع ملعقة ينسون زائد ربع ملعقة زنجبيل، ونضيف عليهم كوباية مية مغلية ونص ليمونة، ونغطي الكوباية لمدة 5 دقائق ونحليها بعسل النحل النقي، ونشرب كوب مرتين يوميا. ده بيساعد على التخلص من البلغم في الصدر وإذابته وخروجه عن طريق البراز. يعني مش هحتاج ان انا اكح عشان ايه؟ عشان اطلع البلغم. بالعكس، اليانسون والزنجبيل هيدوبولي البلغم الموجود في الصدر، ومن ثم هينزل في الإخراج عادي مع البراز. في برضو طريقة تاني، نبات الخلنجان نبات من عائلة الزنجبيل، يعني زي الزنجبيل شوية بس هو أقوى من الزنجبيل. هنستخدمه في علاج الربو وإذابة البلغم. ازاي الطريقة بقى؟
هنجيب نص ملعقة صغيرة من الخلنجان ونضيف عليها كوباية مية مغلية ونص ليمونة، ونغطيها 5 دقايق ونحليها بعسل النحل ونشربها مرتين يوميا لمدة 3 أيام. إن شاء الله البلغم هيدوب وهينزل في البراز عادي، وهيبقى مفيش أي مشكلة خالص في البلغم في الصدر. بالعكس اليانسون والخلنجان هيدوب البلغم الموجود في الصدر وينزل في البراز. دي الطريقة الثانية. الطريقة الثالثة بقى زيت الزنجبيل. زيت الزنجبيل يساعد في التخلص من المخاط المتراكم في منطقة الحلق والرئتين، فيستخدم في علاج الإنفلونزا وعلاج الربو، وكذلك علاج حساسية الصدر والتهاب الشعب الهوائية. لو كان بقى اللون المخاط اللي هو بينزل غير اللون الأبيض، يجب علينا ان احنا نستخدم مضاد حيوي من الأعشاب، يعني مع الأعشاب، أقصد مع الأعشاب، للتخلص من البكتيريا المسببة لتكوين المخاط اللي هو لونه متغير. زي ايه مثلا؟ ممكن ناخد هايبيوتيك 1 جرام أو 625 أو 375، أي نوع على حسب الحالة وعلى حسب سن المصاب. أو هناخد فولوموكس كبسول للبالغين وفولوموكس شراب بالنسبة للأطفال. طريقة استخدام زيت الزنجبيل في إذابة المخاط: هنضيف 5 نقط من زيت الزنجبيل إلى كوب ماء وكوب ينسون، نحليه بعسل النحل ونشربه، وإن شاء الله هيدوب البلغم نهائيا. بعدين تضاف ملعقة زيت زنجبيل مرة تانية عشان يعني طريقة للبلع للشرب وطريقة للاستنشاق. طريقة البلع قلناها هنضيف 5 نقط من زيت الزنجبيل على كوباية ينسون محلاية بعسل النحل وتشرب مرتين. طب بالنسبة لتركيبة زيت الزنجبيل اللي هو بيستنشق استنشاق، هنضيف ملعقة زيت زنجبيل على شوية مية يكون بتغلي، ويتم استنشاقه لتفتيح الجيوب الأنفية وإذابة البلغم من الرئتين والحلق. فدي إن شاء الله ملحوظة يعني أو معلومات خفيفة عن أنواع الكحة عشان الواحد ما يتلخبطش فيها، والتركيبات بتاعتها سهلة وموجودة في البيت ونقدر نستخدمها ونقدر نعملها بنفسينا. إن شاء الله الفيديو يكون عجب حضراتكم. لا تنسى اللايك والشير والاشتراك في القناة، وأوصيكم بالشير ليستفيد به غيركم فيكون في ميزان حسناتكم. ووفقكم الله ووفقنا جميعا. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.